سباق التسلح. مصر تدخل حرب الفضاء بأول طائرة مسيرة. الجيوش العظمى أدركت أن تكنولوجيا الحرب أمر واقع ولا مفر منه، فدمج التقنيات الحديثة مع الأسلحة أعطى نتائج مبهرة في الدقة والسرعة والتخفي والتجسس، الأمر الذي انعكس إيجابا على عاملين رئيسيين في معادلة الحرب. الأول، التقليل من استهلاك الذخائر وتصغير حجمها، مما حد من النفقات المالية للتصنيع. أما العامل الثاني فكان التفوق العسكري، وهنا يجدر التركيز على الجانب الجوي، حيث إن تكنولوجيا صناعة الطائرات المسيرة التي تعتمد على الذكاء الصناعي أصبحت بعض أنواعها تتفوق على الطائرات الحربية التقليدية. طائرات صامتة صغيرة وسريعة يمكنها خرق أجواء العدو بكل سلاسة وأمان، لا تكلف الكثير من الأموال، والأهم من كل ما سبق أن الطيار الذي يشغلها يكون في قاعدة عسكرية دون أن يشكل وصول طائرته إلى منطقة العدو أي تهديد على سلامته. هذه الأسباب وغيرها دفعت بعشرات الجيوش لمواكبة ركب صناعة الدرونز وتطويرها وتزويدها بتقنيات سرية من شأنها تحقيق فوز في ميدان المواجهة. ومن ضمن تلك الجيوش يدخل الجيش الأقوى عربيا هذا السباق، ويخطو أولى الخطوات في طريق التميز. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو طائرة نوت، وهي أول طائرة مسيرة من إنتاج مصري بالكامل. أصل التسمية: لاسم نوت رمزية قدسية لدى المصريين القدامى، وبحسب الاعتقاد السائد لدى الحضارة الفرعونية فإن نوت هي إلهة السماء، وهي واحدة من 9 آلهة شاركت في خلق الكون حسب هذه المعتقدات، كما اقترن اسمها بالموت والبعث والحياة الآخرة، لذلك تكثر تصويراتها في المدافن الفرعونية والأهرامات. دوافع التصنيع: كما ذكرنا مسبقا فإن التقدم التقني في الصناعات العسكرية أصبح أمرا واقعا، ولكي تحافظ الجيوش العظمى على تصنيعها فلا بد من مواكبة هذا السباق، ولكي لا تقع مصر في شرك الدول المصدرة لمثل هذه التقنيات، والتي قد تقطع عنها الدعم الفني في أي لحظة أو تعلق صفقات الشراء. فقد ركزت القوات المسلحة المصرية جهدها في أن تكون هذه الطائرة من صناعة مصرية بنسبة 100%، وهو ما أثار ريبة الدول الشهيرة بصناعة الدرونز كتركيا وإسرائيل والصين والولايات المتحدة. ولكون الجيش المصري يمر بفترة عصيبة من التوترات على الجبهة الليبية وفي شبه جزيرة سيناء، وحتى ضمن مياه البحر المتوسط التي تعصف به أزمة تقاسم النفوذ، فإن حاجته لطائرة مسيرة مختصة في أعمال الرصد والتجسس والمراقبة والتوجيه باتت أكثر إلحاحا من أي وقت مضى. كما أن القيادة المصرية مررت رسالة للدول المصدرة للأسلحة ولتلك الدول التي تدعم إثيوبيا عسكريا، وخصيصا عقب نزاع سد النهضة، بأن القوات المصرية قادرة على الاعتماد على الذات في مجال التسليح. مواصفات الطائرة: للمسيرة نوت هيكل ديناميكي فريد من نوعه يساعدها على التسلق والانقضاض والمناورة بكل اتجاهات بسرعة 140 كيلومترا في الساعة، وهو رقم صعب بالنسبة لطائرة غير الطائرة المقاتلة والاعتراضية، في حين تصل لأقصى سرعة عند 195 كيلومترا في الساعة عند التحليق الأفقي. يبلغ وزن الطائرة 190 كيلوغراما، وهي قادرة على حمل 65 كيلوغراما من الوقود و50 كيلوغراما من التجهيزات التقنية، ويبلغ أقصى ارتفاع للطائرة 6300 متر، وبمدى عملياتي يصل حتى 320 كيلومتر، وبمدة تحليق تصل إلى 14 ساعة متواصلة. تعمل الطائرة بمحرك توربيني وبأنظمة اتصال وملاحة عبر الأقمار الصناعية، مما يجعل التشويش عليها واعتراضها إلكترونيا أمرا أقرب للمستحيل. الطائرة مزودة بكاميرا تيرا هرتز، وتعرف أيضا بالكاميرا الكهرومغناطيسية، وهي تقنية تدخل لأول مرة في صناعة الدرونز حول العالم.
حيث تتيح الكاميرا للطائرة من تحديد مصادر النيران والتحصينات الأرضية والتحت أرضية والتمويهات مهما كان نوعها، كما يمكنها تحديد هوية الأفراد والتمييز بين الصديق والعدو. وأكثر ما يميز هذه الكاميرا وقدرتها على تحديد القطع العسكرية ورصد الإشارات الكهرومغناطيسية لتحديد ما إذا كانت تعمل أو مغلقة، ومن خلال هذه الخاصية يمكنها تحديد الثغرات ضمن تشكيلات العدو. كل تلك الخصائص وغيرها مما لم يكشف الستار عنه بعد يمكن للطائرة تحليلها بشكل ذاتي وسريع ودقيق عبر كمبيوتر الذكاء الاصطناعي الملحق بها، وإرسالها للطاقم الأرضي المؤلف من 4 أفراد هم قائد العملية والموجه أو الطيار والمراقب للبيانات الواردة من الطائرة والفني الخاص بتفقد أنظمة التشغيل والأمان والاتصال والملاحة. ولكون الطائرة ذات الحجم الصغير مصنعة بشكل رئيسي من ألياف الكربون فايبر والقليل جدا من المعادن، فإن احتمالية كشفها من قبل أنظمة رادار العدو تكون ضئيلة للغاية، غير أنه من الممكن كشفها لأنظمة الدفاع الجوي المتطورة كمنظومة S-400 الروسية على سبيل المثال، إلا أنه من غير المعقول استهداف طائرة من هذا النوع بصواريخ باهظة الثمن. ما قيل عنها: رغم أن صناعة الطائرات المسيرة دون الحاجة لاستيراد مواد من دول أجنبية يعتبر أمرا مستحيلا، إلا أن الطاقم المشرف على المشروع والمؤلف من 70 مهندسا مصريا يعملون تحت إشراف 4 جنرالات من القوات المصرية أكدوا بأن الطائرة من صناعة محلية بنسبة 100%. وجاء ذلك خلال معرض إيدكس للصناعات العسكرية والذي أقيم في 29 من نوفمبر الفائت في العاصمة المصرية القاهرة، وحضره الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي. كما أن القائمين على مشروع نات قالوا إن النموذج الأول منها قابل للتطوير، وأنهم يسعون قبيل مشاركتهم في معرض العام القادم لتصنيع طراز جديد قادر على تلبية المهام القتالية والعمل جنبا إلى جنب مع القوات المصرية في الميدان. وأنت عزيزي المشاهد، برأيك ما هي أكثر المعوقات التي قد تواجه مصر في صناعة الدرونز، وكيف ترى بداية مشوارها في سباق التسلح هذا؟ وفي نهاية حلقتنا مشاهدينا الكرام، إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا دعمنا بالضغط على زر لايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات ليصلكم جديدنا إن شاء الله.